خوتي المغاربة، ما عندي ما نخبي عليكم، وربي ما كيبغيش الظلم. بغيتو تعرفوا كل شيء، live عاجل انا وشيماء دابا، كل شيء دخل عندي ال live. ما تبكيش، راه معاك سيد الرجال، معاك الفقيه، وكبتي وبروحي وبدمي نفديك. واش ما عييتيش؟ ما عييتيش تبقى ديال ديك النعسه ديال بيكالا، ها مجبد بحال الحنش، قد كاع تزوج على راسك. ترى كنهضر معاك انت كتشوف فيه. بلاتي بلاتي بلاتي، لا لا صرتك عليا انت. هز فيا راسك، كنهضر معاك، هز فيا راسك. دخل قدامي ال live، قدامي قلت لك دخل قدامي ال live. تضغط على ديك الزائد اللي تما وغتلقى واحد التصويره شاعله بالحمر مزنقه مزيان، ضغط عليها ودخل عندي ال live. شوف حيد حيد داكشي من يديك، دخل. باغا سكيري، انا ما عرفتش، عزازين عليا السكيريه والله حتى كنهضر بصح، ما عرفت عزازين عليا دوك اللي كيكونوا كيشربوا. بغيتي سكيري؟ دابا انت تصدمتي، داكشي اللي قلت لك حتى واحد ما يتصدم. انا عزازين عليا السكيريه. انا ما كرهت لك شي سكيري، خلي عشتك كل نهار، انا مالي. غيخلي عشتي، كنحماق على السكيريه، فين ما كاين شي سكيري عزازين عليا. والله حتى حنان، والله حتى دراوش، ما عمرها دار صراحة. هادشي اللي كاين، هادشي اللي عطا الله. غادي نعاود لك على هاد السكيري، غنعاود لك عليها، نعاود لك عليها واحد المقطع. كان واحد الفقيه صلى العشاء سد الجامع اسيدي، خرج من الجامع ما كاينش طوموبيل، هادوك المصلين اللي كيخرج كيشير لي باش يوصلو، حتى واحد ما بغى يوصلو، اللي كيشير لي حتى واحد ما بغى يوصلو. اما غيدوز غير واحد طالق الموسيقى تاع الجهد، قاري في l'autoroute بين الحيا والموت، الحشوه الحشوه، ما لقيناش الدواء اسيدي، ما عليناش. قال لي السي الفقيه اش كدير لنا؟ السي الفقيه هذا اطلع صاحبي، اطلع اطلع ونوصلك اسيدي. نعم سيدي، داه طلعو وصلو حتى للدار، وعطاه تقريبا واحد الجوا فيه الفلوس. قال لي واحد البركة، قال لي السي الفقيه دعي معايا، قال لي سير لا يعفو عليك، انت سيري لا يعفو عليك من هاد البلية. هبطي عليا.